بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. من الله على المؤمنين، يا لها من منة وتفضل دون مقابل، إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، من جنسهم، عربيا يتحدث بلغتهم، يفهمهم ويفهمونه، يعرفون صفاته، يعلمون أخلاقه، هم الذين لقبوه بالصادق الأمين صلى الله عليه وسلم، ليكون ذلك أدعى للتصديق به والإيمان بما جاء به. جاء النبي لماذا؟ جاء النبي صلى الله عليه وسلم لينتشي لهم من ظلمات الشرك إلى نور الإيمان، لينتشي لهم من الأخلاق الفاسدة إلى الأخلاق الراقية، لينتشي لهم من ظلمات ما يعيشون فيه إلى نور الهداية الربانية، إلى نور الإسلام. أخرجهم النبي صلى الله عليه وسلم من الظلمات إلى النور، ظلمات الشرك وظلمات الأخلاق التي كانوا يمارسونها ويعيشونها كالسرقة والنهب والسلب والعصبية الجاهلية. انتشلهم النبي من هذه الأخلاق إلى المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، سواسية كأسنان المشط. إن أكرمكم عند الله أتقاكم، ليس لعربي على أعجمي فضل إلا بالتقوى. جاء النبي صلى الله عليه وسلم لينقلهم من الحياة السوداء إلى الحياة الراقية، إلى الحياة المتمدنة، وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، كانوا في ضلال بين واضح، ضلال العقيدة وضلال الأخلاق. فجاء القرآن الكريم والسنة النبوية ليكون مفتاحا للحضارة، ومفتاحا للحياة الراقية، ومفتاحا لنور الدنيا والآخرة.